السلام عليكم، معاكم مهندس احمد هشام مراكبي من قناه ستيب باي ستيب لتعلم السوليد ووركس. في البدايه خلينا نتكلم عن وجهه البرنامج. الجزء اليمين ده احنا مش هنتكلم عنه دلوقتي، قدام شويه هنتكلم عنه بالتفصيل. تعالوا نبدا من هنا. نيو، في هنا جزء ان انا ارسم بارت، بعد كده اسمبلي هو مجموعه اجزاء متجمعه مع بعض بتعمل جسم مجمع. بعد كده دروينج لو انا عايز ارسم المساقط الثلاثه. احنا هنختار بارت. اوكي، يبدا يفتح لك واجهه البرنامج اللي انت ترسم فيها. فوق هنا في مجموعه اوردرز، اوامر هنستخدمها، وعلى الشمال هنا في الفرونت فيو والتوب فيو والرايت فيو، ده اكتر شغلنا هيكون فيه. anyways ممكن ترسم في اي واحد من دول، بس انا هرشح نرسم في الفرونت. كليك يمين، في هنا حاجه اسمها سكتش اهي، تضغط عليها. بعد كده بيفتح لك الوجهه اللي انت هترسم فيها. هناخد النهارده 4 اوردرز دول. نبدا باللاين. بمجرد انك تضغط كده هو بيفعله لك على طول. بتمشي كده بيرسم لك الخط بكل بساطه. بيفضل ماشي معاك لغايه لما تضغط اسكيب من لوحه المفاتيح لو انت عايز تلغي اللي انت بتعمله. يعني انا ممكن افضل ماشي كده براحتي وادي خط راسي، تمام، لغايه لما انا ضغطت اسكيب دلوقتي اهو من لوحه المفاتيح، فقفل خلاص على الخطوط اللي انا رسمتها دي. انا لو ضغطت على الخط ده كده هتلاقي هنا في ديتيلز اللي هو هوريزونتال او فيرتيكال او فيكس. انا عايز اخليه فيرتيكال، بشيل من دي الاول هوريزونتال وبعد كده بعمله فيرتيكال بيبقى فيرتيكال. اوكي، عايز اشيل دي واعمله هوريزونتال بيبقى هوريزونتال. عايز اثبته مكانه كده اعمل فيكس. لو انا عايز اخليه كونستراكشن يعني اللي هو السنتر لاين يكون متنقط كده، تمام، بضغط على دي. او لو انا عايز اخليه خط دائم الى ما لا نهايه بعمله دي. طيب تمام، هنا ده الطول بتاع الخط ان انا بحدده. ممكن اقول له 100 مثلا الوحده اللي انا بستخدمها، وده الميل مع الافقي 0 درجه لانه هوريزونتال. تمام كده، يعني لو ضغطنا على ده هتلاقي في درجه هنا 301 مع الافقي. اوكي، وهكذا. وبكده نكون خلصنا الخط. نخش على الريكتانجلر. ببدا ارسم كده، تمام. طيب المستطيل اهو بالظبط، في مستطيل من نقطتين بغض النظر على السنتر. بعد كده ده من السنتر لاين، بيبدا يرسم لك من السنتر لاين اهو. بعد كده دي معلومات 3 نقط، نقطة أولى تانية ودي التالتة، ودي التلات نقط بما فيهم السنتر أهو، أول نقطة السنتر، وهكذا. تمام كده. دول بعد النقطة دي، بعد الريكتانجلر من النقطة السنتر دي، مش هنستخدمه كتير في الأول. بعد كده نخش على سلوت. ده سلوت بمعلومات نقطتين أو 3، ده سيم بقى اللي حصل في الريكتانجلر. ودي نقطة ودي النقطة التانية. بعد كده بكبر وأصغر الديامتر براحتي بالماوس أو من هنا. طبعا ريكتانجلر الديامتر من هنا اهو بحدد براحتي، وده طول الريكتانجلر. يعني لو انا عملت ده 100 كده مثلا، الطول ده من هنا لهنا كده بيبقى 100. انا لو انا خليت الديامتر بيبقى 25، يبقى الديامتر ده كده 25 ملم. خلصنا كده السلوت. نخش على السيركل نفس النظام بنقطتين بما فيهم السنتر او 3 نقط من غير السنتر. انا ببدا ارسم السيركل كده بكل بساطه. الدايمتر اهو حددته مثلا 50 بقت 50 وهكذا براحتي. اوكي، انا عايز اخلي نقطه السنتر دي على اي نقطه انا عايزها من النقط دي كلها، بضغط على النقطه دي كده واروح جاي محدد نقطه كمان اهي، بيقول لي ميرج فبيخليه فوقيها. واخدين بالكم كده؟ تمام، وبقى عليها على طول. اوكي كده احنا خلصنا رسم اللاين والريكتانجل والسلوت والسيركل. نكمل الحلقه الجايه. لو انت شايف ان الفيديو مفيد ليك اعمل سبسكرايب اللي هي اشتراك للقناه، واعمل لايك للفيديو وشير لكل اصحابك، خليهم كمان يتعلموا معاك. شكرا يا جماعه، ونشوفكم في فيديو جديد مع سكيلز جديده.